بفاطمة قد صفى علي ونلت المرام بفاطمة قد صفى علي ونلت المرام بضعة محمد حبيب الله خير الأنام أعلى لها الله قدرا في العلا والمقام نعم البتول الرضي نور كل ظلام أم الحسن والحسين أهل المراق العظام لهم عطايا من المولى كبار جسام هم سادة الجلال العلي يا غلام هم سادة الجلال العلي يا غلام من حبهم صدق بيسكن بدار السلام ومن تعلق بهم يظفر بليل المرام أكرمت يا بقعة أحمد فنعيمي بالتمام وأمنحي عبدكم في القرب أعلى وسام نقوم بحمل مراية الهدى حسن قيام تعم دعوته في الأكوان وكل الأنام نلبس خلاع إرث ما يصف سنا كلام يا نور قلبي ويا أمي عليك السلام في كل حال وشان كل لحظة دوام عليك صلى إلهي مع أبيك الإمام إمام كل الورى في كل خاص وعام الشافع المبتغى يوم اللقاء والزحام الشافع المبتغى يوم اللقاء والزحام يوم الملائكة تنادي جمع كل الأنام غضوا بصركم تمور بنت النبي بالسلام غضوا بصركم تمر بنت النبي بالسلام ونكسوا رأسكم معظمه والله مقام وتذكريني معك عبر ومله ذمام وتذكريني معك عبر ومن له ذمام حاشاك يا أمنا تنسين هذا الغلام حاشاك يا أمنا تنسين هذا الغلام محسوبكم يرتجي منكم بالاهتمام أنتم مرامه ومقصوده ونعم المرام يا بنت طه فؤادي في محبتك هام والله أنتم مرادي في الدنا والقيام ما أنا إلا بكم
يا سيدتي يا كرام عليك مع والدك ألك الصلاة والسلام وأهل الكسى وأهل بيتي علينا المقام والصحب أجمع ومن على هداه استدام بفاطمة قد صفحت.